النهاردة هنتكلم عن اختبار من الاختبارات الصعبة قوي، فعلا صعب، مش أي حد هينجح فيه، لدرجة أن الرسول صلى الله عليه وسلم جعل هذا الاختبار مقياسا واضحا بين المؤمن والمنافق. يا لطيف، بين المؤمن والمنافق، اختبار خطير. اللي هيسقط في الاختبار ده هيبقى منافق بنص كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الاختبار ده إخواني وأخواتي هو اختبار صلاة الفجر. صلاة الفجر في جماعة طبعا للرجال، وصلاة الفجر في أول وقتها للنساء. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، خلي بالك، إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما، أي لو يعلمون ما فيهما من الأجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. تخيل نفسك إن أنت مش قادر تمشي أصلا، مكسح رجلك مكسرة، وليس هناك من يعينك على المشي، وليس هناك من يعينك على الذهاب إلى صلاة الفجر في المسجد، تروح حبوا، تذهب تحبو كالأطفال. ليه؟ لأنك عارف كمية الخير التي في هذه الصلاة. ذنب ضخم جدا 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 أن يتخلف مسلم مؤمن عن صلاة الفجر في جماعة أو عن صلاة العشاء في جماعة. طيب، هو وقت الصبح يا إخواني ويا أخواتي، وقت الصبح ده إمتى؟ وقت الصبح ما بين طلوع الفجر وما بين شروق الشمس. واحد كان جاي يقول لي إن سمع في برنامج من البرامج إن وقت الصبح لحد الظهر ما يدن. سبحان الله، أمال يعني العملية مفتوحة لحد الظهر، فين الاختبار بقى؟ فين العملية كلها ركعتين؟ لكن الوقت يا أخي ينتهي بشروق الشمس. هذا الوقت القليل المحدود الصعب، وهو فعلا صعب ومقصود أنه هو يكون صعب. روى مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. كلام في منتهى الوضوح. والأصعب من كده يا إخواني أن اختبار النفاق من الإيمان لا يكتفي بمجرد أن تدرك الصبح في بيتك، لا، لابد أن تدرك الجماعة في المسجد كما قال صلى الله عليه وسلم. صعب؟ أيوة صعب، أنا عارف أنه صعب ومقصود أنه يكون صعب لأنه اختبار خطير والنتيجة خطيرة زي ما قلنا. طبعا بالنسبة للنساء صلاتهن وإن كانت مسموحة بالمساجد إلا أنها في البيت أفضل وأكثر ثوابا، لحديث أبي داود الصحيح عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا نساءكم المساجد وبيوتهن خير لهن. طيب، للأسف الشديد يا إخوان، للأسف الشديد فعلا إن مشكلة ضياع الفجر مشكلة شديدة الشيوع في أوساط المسلمين رجالا ونساء، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أنا مش بعقد لكم الدنيا أبدا، أنا بتكلم عن حقائق في شرع الله عز وجل، بتكلم عن نصوص محكمة يا إخواني ليس فيها لبس، بتكلم عن إجماع العلماء ما فيش فيه اختلاف. واحد بيقول بس أنا فعلا مش بقدر، بالنسبة لي مستحيل. أقول له مش موافق معاك، مستحيل يكون في حقك مستحيل. تعالوا كده نفكر سوا. أولا، يقول الله عز وجل في كتابه: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. طيب، صلاة الصبح في هذا التوقيت تكليف ولا مش تكليف؟ تكليف. فرض ولا مش فرض؟ فرض. على كل المؤمنين ولا على طائفة معينة من المؤمنين؟ على كل المؤمنين. طيب جاوب بصراحة، الله عز وجل يعلم الوسع أو لا يعلمه؟ يقينا يعلمه. طبعا لو قلت غير كده مشكلة خطيرة. يقينا يعلم الوسع، ومع ذلك كلفك بصلاة الصبح في هذا التوقيت. يبقى ما ينفعش عقلا ولا شرعا لمسلم يؤمن بحكمة الله عز وجل وبعلم الله وبعدل الله أن يدعي أنه لا يستطيع تنفيذ تكليف من تكاليف الله عز وجل. كيف ينصر الله عز وجل قوما فرطوا في فريضة صلاة الصبح؟ كيف؟ هذا لا يكون. أما أن يكون الجيش على شاكلة أنس بن مالك رضي الله عنه يحاسب نفسه على الصلاة الواحدة، فهذا ولا شك جيش منصور. طيب نعمل إيه؟ عايزين نكون زي دول، عايزين نصلي الفجر في جماعة كل يوم. تعالوا نقول 10 وسائل تساعدنا في المحاضرة دي، والابتكار في هذه الوسائل يا إخواني مفتوح. أي حد عنده وسيلة صحيح يتوكل على الله عز وجل وينصح بها إخوانه. الوسيلة الأولى:
الإخلاص التام لله عز وجل. صعب جدا إن واحد مش مخلص لله إنه يحافظ على صلاة الفجر. ده أصلا صلاة الفجر اختبار لاكتشاف المخلصين. الإخلاص ده تكون إنك مستعد تضحي بأي شيء في سبيل إنك ترضي ربنا سبحانه وتعالى. تضحي بمال، تضحي بجهد، تضحي بعلاقات، تضحي بعمل، تضحي بحياتك كلها علشان ربنا سبحانه وتعالى. ضياع صلاة الفجر يا إخواني ويا أخواتي عرض لمرض. مش هو المرض، لا، ده عرض لمرض. المرض هو أنك جعلت الله عز وجل أهون الناظرين إليه. لم تهتم به، لم تخلص له، لم تأبه بشرعه بأمره، لم تخشى تحذيره، لم تتبع قانونه أو تخضع لشرعه. ومن ثم أضعت صلاة الفجر. علامة خطيرة على غياب الإخلاص. وخلي بالكم حقيقة يا إخواني الموضوع كبير وفي تفصيلات كثيرة، لكن أشعر أن الوقت يطول بنا. حاول أختصر على قدر الإمكان، وأسأل الله عز وجل أن يجمع بيني وبينكم في لقاء آخر نفصل فيه في هذه الوسائل. الوسيلة الثانية العزيمة الصادقة. الأولانية الإخلاص، الثانية العزيمة الصادقة. عندي قناعة شخصية إن اللي عايز فعلا يصحى الفجر هيصحى فعلا. لو تشعر فعلا بقيمة الفجر في جماعة هترتب كل ظروفك إنك تقوم الفجر. شوف ربنا بيقول لي في المنافقين: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، بس هم مش عايزين، فعشان كده ما قاموش. ولو ما فيش عندك عزيمة صادقة عمرك ما هتسمع الأذان. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. وحتى يا أخي والله لو سمعت وأنت ضعيف العزيمة برضو مش هتقوم. ليه؟ لأن ربنا هو اللي مش عايزك تقوم بعزيمة ضعيفة. شوف ربنا بيقول إيه: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم. يا لطيف، كره الله انبعاثهم. ربنا هو اللي مش عايز المتثاقلين الكسالى فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. واوعى يا أخي تتأثر بكثرة القاعدين المتخلفين عن صلاة الفجر. اوعى، لا تقارن نفسك بهؤلاء، إنما قارن نفسك بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قارن نفسك بعمر، قارن نفسك بأنس، قارن نفسك بخالد، بالقعقاع، بيوسف ابن تشفين، بقطز، بكل الناس اللي قلناهم. علي همتك وعظم قدوتك وكبر أهدافك كده وضخم طموحاتك، واعمل لنفسك ورد محاسبة خاص بصلاة الفجر. بس خليك جاد جدا مع نفسك. ورقة واحدة سجل فيها أيام الشهر كلها. اليوم اللي تصلي في الفجر في جماعة علم صح، واليوم اللي يفوتك الفجر في جماعة علم غلط. وشوف آخر الشهر حياتك ماشية صح ولا حياتك ماشية غلط، والحق صلح نفسك. الوسيلة الثالثة تجنب الذنوب، ترك الذنوب. الفجر يا إخواني ويا أخواتي هدية من الله عز وجل. هذه الهدية لا تعطى إلا للطائعين. أما القلب الذي أشرب حب المعاصي فكيف يستيقظ لصلاة الفجر؟ القلب الذي غطته الذنوب كيف يتأثر بحديث يتكلم عن فضل صلاة الفجر؟ أو كيف يسمع لنداء حي على الصلاة، حي على الفلاح، الصلاة خير من النوم؟ ضياع الفجر يا إخواني ويا أخواتي مصيبة مصيبة. وخليكم فاكرين كلام ربنا سبحانه وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. فتش في حياتك، فتش على ذنوب ما زلت مصرا عليها. ذنوب جايز تكون في عينيك، جايز تكون في لسانك، في علاقاتك بالناس، في علاقاتك بأبويك. ذنوب في القلب، كبر، عجب، حسد، غضب، رياء، أي شيء. فتش ولا تستصغرن ذنبا من الذنوب. مين عارف ما جايز هو ده اللي قعدك عن صلاة الفجر. إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنا. سئل الحسن البصري رحمه الله: لماذا لا نستطيع أن نقوم الليل؟ بيتكلموا على قيام الليل يا إخواني، مش على صلاة الصبح، قيام الليل. قال: أقعدتكم ذنوبكم. كتر الذنوب. ربنا سبحانه وتعالى عايز اللي يصلي ليه يكون إنسان نقي طاهر تائب نائب إلى الله عز وجل بسرعة، يتوبون من قريب. نسأل الله عز وجل لنا ولكم المغفرة.